حبايبي الحلوين، وحشتوني كتير. الصيف عايز حاجات وحلويات سهلة من غير لا فرن، وحاجات نرطب على قلبنا بيها. وكمان العيال بقى أخدوا الأجازة وعايزين كل شوية حاجة حلوة. هنعمل النهاردة حاجة حلوة وموفرة وكمان طعمها لذيذ. يلا نسمي الله ونصلي على الحبيب. قلبك يطيب. أي فاكهة عندنا بقى متوفرة. أنا كان عندي مشمش وتفاح وعنب. تمام. هنمسك بقى التفاح، ولو عندك بقى كنتالوب أو شهد هنقطعهم مكعبات بالطريقة دي. أهم حاجة الفاكهة تكون مغسولة كويس، ولو في خوخ أو أي فاكهة تانية زودي معانا. هنقطع كل الفاكهة اللي معانا مكعبات قد بعض، وبعد كده هنقوم جايبين بولات ومجمعينهم وحاطينها بقى في البولات في الكاسات زي ما تحبوا. أنا قطعت التفاح الأول، بعد كده عصرت عليه عصرة ليمونة خفيفة علشان ما يسودش. بعد كده قطعت العنب معانا، وكمان المشمش. الحاجة الموجودة عندك في البيت اعمليها. تمام. بعد كده قطعت المشمش كمان مكعبات صغيرة زي ما تحبي، والمشمش اليومين دول موجود في السوق. لو حابة تعمليه وتجيبيه وتخزنيه خزنيه، لأن المشمش بيخلص بسرعة. إن شاء الله هعمل لكم حلقة لتخزين المشمش سهل وسريع، وهيبقى عندك طول السنة. زي ما قلت لكم، طبق النهاردة عايز أي فاكهة، والفاكهة الصيف كتيرة. معانا بقى 3 معالق كاستر، معانا نص كوباية سكر، معانا 2.5 كوباية لبن. هنقلب كل ده على البارد. بعد كده هنقوم حاطينهم على النار مع معلقة فانيليا بتدي طعم وريحة جنان. هناخدهم على النار مع التقليب المستمر. الكاستر 3 معالق مليانين، والسكر ربع كوباية على 2.5 كوباية لبن، ومعانا كمان الفانيليا واللبن يبقى متلج. هنقلبهم الأول على البارد، بعد كده هننزل بيهم نحطهم على النار ونقلبهم. أنا عايزة القوام ما يبقاش متماسك قوي، عايزة القوام كريمي خفيف علشان ينزل على الفاكهة يغطيها وتنزلي بيها بالطريقة اللي هقولك عليها دي. بعد كده هتدخليهم التلاجة ساعة. بعد كده كلي منها زي ما انت عايزة. سهل وسريع وكمان طعمه لذيذ، وكل الأطفال والكبار هيحبوه، وتنفع للضيوف. وعندك كمان بقى الناجحين، لو حد جاي يباركلك ممكن تعملي الأكلة السريعة الحلوة دي. طبق لذيذ وطعمه حلو جدا، وعلى فكرة بيتباع بره غالي جدا. زيني بقى الطبقات من فوق بفاكهة زي ما احنا عملنا تحت. أنا حطيت عنب، اكتفيت بعنب واكتفيت بمشمش. بعد حاجات بسيطة كده هنقوم حاطينها على الوش وندخلها التلاجة، وبألف هنا وشفا. بعد كده تاكلي منها لذيذ لذاذة، حاجة كده خيال. خلصنا التزيين خلاص، هندخله بقى التلاجة، وبعد ساعة هتاكلي بقى أحلى طبق مرطب. لا تقولي لي اختراعات ولا افتكاسات. شوية كاستر وشوية فاكهة عملوا الطبق الحلو ده. اوعدوني لو عجبكم الفيديو لايك وشير وتعليق ودعوة حلوة منكم، ولايكات كتيرة كتيرة كتيرة، وصلى على النبي كده، وتدعى أصحابك للصفحة. دمتم في رعاية الله وفضله. مع السلامة.